بثنيات الوداع وجب الشكر عليه ما دعا لله داعي ويا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع فلتدرسونا جميعا يا مجمع اتباعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا كن شفيعا يا حبيبي مرحبا يوم حشر والدماء مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا حسيني مرحبا ربنا صلي على من مرحبا حال في خير بقائي مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا حسيني مرحبا يا نور عيني مرحبا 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 جاد حسيني مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جاد حسيني مرحبا مرحبا أخبري شكر عدائنا مرحبا مرحبا وقنا شر النجاح مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا حسيني مرحبا مرحبا وهاجي
وصلاة الله دواما لنبي شمس البقاء وكذا وصحبه ما سعى إلى Oh